مقطوعة من جون غاسي اللي كمان عم يستعين فيها المدرب، و block shot بلال طبارة. مش معقول الطبارة شو عمل الاسبوع الماضي. ولاحظوا هون ال block shot المميز جدا جدا.